السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بأبنائي وبناتي طلاب الثانوية العامة. النهاردة إن شاء الله معاكم في الحلقة الثانية، بس حابب قبل ما أبدأ حلقتنا النهاردة أشكر أساتذتي وزملائي وطلبتي الأعزاء اللي شاركوني ودعموني بكل أشكال الدعم. لكم مني كل التحية والتقدير والاحترام. لكن إن شاء الله النهاردة هنبدأ في أكتر من نقطة نتكلم فيها، يا ريت حضراتكم تركزوا معايا كويس جدا. والنقطة اللي هنتكلم فيها النهاردة هنتكلم عن أكتر من موضوع. هنتكلم إن شاء الله عن الكولور، وكولور غير الكولور. الكولور بالفتح يا أولاد ده الغضب، هنتكلم عن الكولور الألوان، واتكلم عن الممبر دي كور هيومان، وينفع نقول دي كورز هيومان، ولا نيجاسيون النفي، وهنتكلم عن لي زادجكتيف بوسيسيف، لي زادجكتيف بوسيسيف صفات الملكية، وهنتكلم كمان عن لي زادجكتيف ديمونستراتيف صفات الإشارة. ويلا بينا نكمل حلقتنا. السلام عليكم ورحمة الله. النهارده ان شاء الله هنبدا اول حاجه باللي كولور، وزي ما قلت ان كولور غير كولور. كولور اللي هي الالوان. هنتكلم عن الكولور باسمها. طبعا لازم نعرف ان كلمه كولور كلمه فيمينين مؤنثه، فعشان كده قلنا كال كولور بريفيرتو. ولا طريقه ثانيه كاليتا كولور بريفيري. بريفيري دي صفه يا اولاد، لو خدت بالكم بريفيري دي صفه. الاكسون الاخيره دي مذكر، ما زاد عليها ده للتانيث، يبقى الاودي au féminin والتأنيث. يبقى السؤال quelle couleur préfères-tu أو quelle est ta couleur préférée، والرد je préfère le. نرى الألوان ونقول ملحوظاتنا. rouge, jaune, beige, rose, orange, bleu, châtain, vert, gris, noir, marron, mauve, violet، والفيمينا بتاعتها violette، blanc, blanche، ومارين مارين. داكور؟ كل اللي جنبهم ده التأنيث، فبسهوله خالص كل واحده او جنبها دي او الفيمينا. طيب هنتكلم عن ايه؟ اول ملحوظه بنقول ان كل الالوان لو استخدمتها كاسم فهي مفرد مذكر. يعني نقول انا احب الاحمر، افضل الاخضر، ده كله يجي قبله لو. حتى كلمه اورانج اللي اولها فويال، يبقى جي لو فير معايا الاخضر هنا اسم. اما اذا استخدمت الالوان كصفه فالالوان بتتأنث زي اي صفه، تبقى فيها او، تبقى فيها او اس، وهكذا. سي شيميز القمصان تكون فيرت، فيرت فيها او اس عشان ده جمع مؤنث. الملحوظه الثانيه ان في صفات ما بتتغيرش، زي كلمه مارون واورانج واوليف وسيترون. الصفات دي يا اولاد كلها دايما مفرد وجمع ومذكر ومؤنث، يعني الصفات دي ما بتتغيرش خالص. عشان كده بقول لبناتي وولادي دايما لو لقيتوها في جمله اختاريوها، لان الكلمه دي صالحه مع كل الجمل. سي غوب، الغوب اللي هو الفستان، مؤنث ولا مذكر؟ مؤنث وجامع. سو اورانج، هل اورانج زاد عليها اس؟ لا. هيرد عليها محمد يقول يا مسيو انا شفت اورانج مره فيها اس. لو لقيت فيها اس اعرف ان هي معناها البرتقاله، فاكهه مش اللون البرتقالي. كمان الملحوظه اللي بعد كده عندنا الالوان كلها بتتجمع بالاس، وساعات تتجمع بالاو اس لو انا عاوز اجمع جمع بلوريال فيمينا جمع مؤنث. اوكي، زي بلو وفير كلاهما لو انا عاوز اخليها جمع مؤنث هزود هنا او اس وهنا اس. الالوان المركبه، ايه هي الالوان المركبه؟ الالوان المركبه يا اولادي هي عباره عن الوان عاديه خالص، وانما اضيف عليها واحده من اربعه. اضيف عليها كلمه كلير فاتح، او فونسي غامق، او سيال سماوي، مارين اللي هو البحري. تمام. لاحظ ان اي لون مركب لا بيتجمع ولا بيتأنث، هو ثابت دايما، وان اذا بنعتبرهم زي اورانج ومارون واوليف وسترون. هذه الالوان سواء دول او دول دايما يا اولاد ينفعوا مع كل الجمل، شكلهم ثابت مفرد مذكر. دي كانت الالوان المركبه. الملحوظه الاخيره ان اي لون بيجي قبل حرف جر اون. يبقى جيم لا ناتير اون فيغ، لكن لو شلنا الاون الطبيعه تتأنث يبقى لا ناتير فيرت. اوكي، اهو elle a les yeux en vert. d'accord. جميل. تعالوا بينا نقول لكم ملخصهم تاني. يلا حبايبي، اهو موضوعنا النهارده نتكلم عن لي كولور. السؤال اللي قلناه quelle couleur préfères-tu. وقلنا في سؤال تاني بيساوي ايه هو quelle est ta couleur préférée.
بريفيري هنا صفة فيها الأو دي وعشان التأنيث. جميل. طيب لما تيجي ترد بقى الرد بتاعهم جو بريفير أنا أفضل لو ونجيب أي لون واللون هيكون مفرد إيه؟ مذكر. عندنا ملحوظات؟ في ملحوظات. أول ملحوظة نمرو 1 إن الألوان المركبة، إيه الألوان المركبة؟ اللون الأورانج ماله؟ والسيترون الليموني، واللون المارون البني، والأوليف الزيتوني. دول دايما تصلح لكل الجمل. أداة واحد. إيه كمان يا مسيو؟ 2 الألوان المركبة. أقول لك أزرق بلو ويجي جنبه بلو كلير، يعني بلو كلير أزرق فاتح، أو بلو فونسي أزرق غامق، أو بلو مارين أزرق بحري، أو بلو سيال أزرق سماوي. دول مالهم زي دول بالظبط، ينفعوا مع كل الجمل. التالتة المهمة جدا عندي إن اللون ماله يا ولاد؟ هيجي قبله واللون في الحالة ده يبقى إيه؟ مفرد مذكر. زي ما أقول جيم أنا أحب، لا ناتير الطبيعة. لو أنا قلت يبقى تيجي الكلمة مذكرة فير. إذا الشباب لازم يخلي بالهم إن كل الألوان يجي قبلها إيه؟ لو حطيت يبقى اللون مفرد مذكر. طب لو أنا شلت أكيد هيبقى ده حسب ده. يعني تبقى دي فيرت فيمينا عشان لا ناتير فيمينا. داكور؟ سافا. ده كان اللي احنا اتكلمنا عليه بالتفصيل. يلا نطبق على ده يا حبايبي ونروح نشوف الدنيا عامله ايه. يلا بينا. لا روب ايه فير ولا بلو؟ سامع آية بتقول لي مسيو لا. لا يبقى ده سي فيمينا. داكور. Là, c'est féminin. Qu'est-ce qu'on fait? Allez, c'est féminin avec eux. Elle achète des robes. Robe, هنا féminin. d'accord. احنا قلنا فستان من قبلها. طب مؤنث ولا مذكر؟ هي مؤنث. وايه كمان؟ وجامع. ايه بتقول مسيو ده كلمة مارون موجودة. خلاص إذا لقيت مارون، أورانج، أوليف، سيترون اختارهم على طول. الثالثة c'est une veste, une, d'accord, c'est féminin. Ça va. Elle portait des chaussures quoi? الأحذية بتاعتها جمع. اهي جمع وجمع ايه؟ مؤنث. يبقى الإجابة noir avec eux féminin. des cravates. cravate اللي هي الكرافات جمع مؤنث. داكور. في كلمة أورانج ممتاز. أورانج. اللي بعدها cette paire de chaussures. cette féminin يبقى c'est féminin. ça va. Elle a les cheveux. قلنا cheveux قبل كده جمع ايه؟ جمع مذكر. تبقى blond. داكور. il achète un manteau. قلت قبل كده في مرة إن الأو ده مقطع غالبا مذكر. يبقى فيه الآن أهو يبقى بلون. سافا. اللي بعدها سا روب. واضح جدا هي فيمينا. تبقى بلونش افيك او. il a les yeux. d'accord. جمع ايه؟ جمع مذكر. سي بلو. سافا. إذا واضح جدا إن الصفات دايما تتبع الموصوف إلا في كلمة واحدة. اوعوا تنسوا كلمة ولو كانت الألوان اللي قلنا عليها زي أورانج ومارون سيترون وأوليف أو الألوان المركبة. أوكي؟ جميل. ده كان أول حاجة عندنا النهاردة إن شاء الله. يلا بينا نطلع نشوف الجزئية اللي بعدها. الجزئية الثانية إن شاء الله النهاردة وهي les membres du corps humain. وعلى فكرة ممكن نقول corps humain. الفرنسي ممكن يعمل ليزون يربطهم ببعض وممكن ينطق كل حاجة منفردة. يبقى الكور هيومان جسم البشر نتكلم عن لو فيزاج، لي شوفو. شوفو ايه يا اولاد؟ جمع مذكر فاكرين؟ داكور. يبقى شوفو ايه؟ جمع ومذكر. لا تيت، لي زيو، لوي، لوغيل، لو دوا، الصباع، لو ني، لا بوش، لا لونغ. اللونغ اللغة أو لسان. داكور. لا دون، لو برا، لي بول. Ça va, les boules, la main,
la jambe, le pied, le ventre, l'estomac, le front, d'accord. طبعا avoir mal. J'ai mal à la tête, j'ai mal au pied, j'ai mal à l'oreille, j'ai mal aux yeux, d'accord. Ça va. طب يلا نوضح هنا معلومة بسيطة كده. Les parties, d'accord, parties du corps humain, ou bien du corps humain, أجزاء الجسم. فهنتكلم عن إيه يا أولاد؟ خدنا الأجزاء كلها. في عندنا تعبير مهم جدا اسمه avoir mal à. d'accord. avoir mal à. الآ دي يا جماعة ممكن تبقى أو، ممكن تبقى ألا، ممكن تبقى إلا بسقاف. d'accord. ممكن تبقى ou avec X. ou زي ما أقول au bras الذراع، au ventre البطن، au nez الأنف، كل ما هو مذكر. طب دي مع مين؟ مؤنث زي ما أقول à la tête. j'ai mal à la tête. j'ai mal à la main. d'accord. إلا بسقاف avec مذكر أو مؤنث بس أوله يا أولاد متحرك زي à l'oreille. d'accord. ou دي تيجي مع مين؟ مع الجامع. j'ai mal aux yeux. d'accord. j'ai mal aux yeux. ça va. طيب في البعض يقول يا مسيو مش ينفع الآ دي يجي بعدها صفة ملكية. خلي بالك الآ يجي بعدها صفة ملكية أو صفة إشارة إذا كان في وراء جزء من الجسم وصف، زي ما تقول إيه؟ جي مال، أنا عندي ألم ما دغوات. يعني إيه ما دغوات؟ إيدي اليمين جبت معه يبقى جمال ما دغوات. جمال au pied gauche. j'ai mal à mon pied gauche. d'accord. ممكن نقول au pied gauche على طول أو à mon pied gauche. ça va. ده كان تعبير جمال على تيت، وإن شاء الله يبقى لينا وقفة معاه لما نيجي عند ثالثة ثانوي، آخر درس في ثالثة ثانوي. أوكي؟ تمام. الجزئية اللي بعد كده حبايبي ده كان بالنسبة لبارتي دو كور هيومان أو دو كور هيومان. ça va. يلا بينا نشوف الجزئية اللي عندنا النهارده إن شاء الله اللي احنا محددينها لكم في القواعد. هنتكلم عن les adjectifs possessifs والadjectifs démonstratifs، صفات الملكية والإشارة. d'accord. ça va. صفات الإشارة يا ولاد. صفات الإشارة 4. ce و cette c'est. d'accord. ce c'est pour le masculin qui commence par une consonne، اللي بيبدأ بإن consonne مذكر وأوله ساكن. ça va. طب و c'est مذكر وأوله متحرك. طب و c'est avec double T c'est pour le féminin مؤنث. المؤنث بقى أوله ساكن متحرك الاثنين عادي خالص. طب و c'est للجمع. طيب عندنا أمثلة: بالون، فولون، كور هو ملعب التنس، مايو، كوستيم، جيميناز، تران. دي كلها كلمات مذكر أولها ساكن. أنوراك، أوتيل، أنترينور، أربر، إكزرسيس، أم، أوبيتال. ده مذكر بس أوله متحرك أو الأش. طب والفيمينا سي سيت avec double T، cette équipe، cette raquette، boule، entraîneuse، écharpe. ça va. ده المؤنث، سواء المؤنث بقى أوله متحرك أو ساكن، المشكلة كلها في المذكر مش في المؤنث. طب والجمع يا حبايبي؟ الجمع سي، والسي دي يا أولاد أوكي ممكن تتنطق زد لو جاي بعدها إيه؟ متحرك. باسكيت، راكيت، إكيبمون، جوور، جووز. ça va. تمام. طيب في فرق مهم جدا لازم تعرفه بين الفرق بين صفات الإشارة وبين فيرب اتر لما يجي معاه سو. كنا بنستخدمها لو انتم فاكرين سي وجمعها ايه؟ ce sont. ça va. c'est un ballon، c'est une balle. ce sont mes sports préférés. ce sont mes activités préférées. ça va. اوكي. طيب قبل ما ناخد اكزرسيس يلا بينا حبايبي اديكم صفات الاشاره. les adjectifs démonstratifs.
démonstratif صفات الإشارة. les adjectifs démonstratifs. صفات الإشارة نتكلم ce وسي وسيت وسي، دول لازم يجوا وراهم يا أولاد اسم، وبدون أداة، اسم بدون إيه؟ أداة. جميل خالص، أنا عارف دول إيه؟ مذكر، معناهم إيه؟ هذا. طب وسيت؟ هذه، ودي هؤلاء 7. مذكر أوله ساكن، مذكر أوله متحرك، دي للمؤنث، مؤنث وخلاص، ودي جمع. أوكي؟ إيه الفرق بينهم وبين سي اللي هي جمعها سوسون، واللي بتبقى فيه النفي سو ني با، سو ني با، ودي نفيها سو نو سون با، سو نو سون با. داكور؟ دي يجي بعدها ايه؟ ينفع اسم شخص. فقول ايه؟ سي علي، سي محمد، سي مسيو علاء. داكور. ينفع يجي وراها صفة ملكية، صفة ملكية. اقول سي مون امي، سي ما مير، سي ميز امي، باردون، سو سون ميز امي. داكور. أو يأتي بعدها أداة، أداة ينفع هقول سي ان ليفر، سي ان ستيلو. داكور. جاي بعدها إيه؟ إذا أنا قلت لك إيه الفرق بين سي اللي جمعها سو سون، سو ني با، أو سو نو سون با. يأتي بعد اسم شخص سي محمد، أو يأتي بعد صفة ملكية سي مون أمي، أو يأتي بعدها أداة سواء نكرة أو معرفة سي ان ستيلو، أو سي لي ستيلو دو محمد. داكور. أما هنا يأتي بعدها اسم إيه؟ بدون أداة، اسم بدون إيه؟ أداة. زي ما نقول إيه؟ باردون، يبقى سي ان ليفر، ده كتاب. طب لو عاوز أقول كتاب يبقى سو ليفر. شوف الفرق بينهم اهو، سو ليفر. سافا؟ أوكي، دي كانت صفات الإشارة. يلا بينا حبايبي ناخد تطبيق عليها. سافا. نيميرو 1 élève. Pardon, c'est pas ça. Oui. élève. élève. كلمة élève إحدى 3 كلمات قلت لكم قبل كده، كلمة élève وكلمة enfant وكلمة camarade. أكتر 3 كلمات هيكرروا معانا، وهم ينفعوا إيه؟ ينفعوا مذكر وإيه؟ ومؤنث. طب هعرف هم مذكر ولا مؤنث منين يا مسيو؟ أكيد يا حبايبي هنبص على الصفة اللي موجودة أو هنبص على الاسم. هنا جاب مين؟ جاب هاني. هاني ده خلاص ده ولد، يبقى إليف ديت مذكر هنا. طب هي مذكر يبقى لا دي لا دي، اختار الأولى ولا الثانية؟ نختار دي عشان خاطر هي أولها إيه؟ متحرك، يبقى تنطق إزاي؟ سيت إليف. داكور. الثانية نفس كلمة إليف، بس المرة دي جاء فورت افيك قوية. في هنا قول التأنيث. خلاص يبقى في منها سافا. اوعى تنسى ان الكلمات اللي مشتركة بين مذكر ومؤنث هنعرف هي مذكر ولا مؤنث منين؟ ايوه يا علاء قول. هنعرف من خلال اما الاسم اللي هيقوله زي المثال نيميرو 1، او من خلال الصفة زي كلمة فورت. نيميرو 3 جو نو كومبرون با، انا مش فاهم. كلمة كيستيون دي كلمة ايه؟ كلمة مؤنثة. سافا. وعلى فكرة كل الكلمات اللي اخرها سيون دايما فيمينين، زي انفورماسيون، éducation. سافا. يبقى فيمينين. سافا سي فيمينين. اللي بعدها كور. كلمة كور يا حبايبي بصوا هنا اهو. نيميرو 4 كور دي تنفع مفرد وجمع. لو قلت كور كور يبقى تنفع ايه؟ مفرد وايه؟ وجمع. طب مش مفرد ولا جمع؟ بص على الصفة وبص على الفيرب. بص على الصفة وبص على الفيرب. فاسيل فيها اس للجمع يا جماعة، وصون واضح ان هي جامع، يبقى الإجابة سي. سافا. إيفير فصول السنة الأربعة مذكر، بس إيفير أولها إيه؟ أولها أش، يبقى مذكر وأوله متحرك، أو الأش زيها، يبقى الإجابة سيت. قلنا في الأبلاء يا شباب سي. داكور. نيميرو كوا؟ نيميرو 6 إيه. لما تلاقي فيرب إت سواء كان إيه أو سون مفيش إلا حل واحد. إن كان مفرد يبقى سي أبوستروف، إن كان جمع تبقى سو سون، يبقى سي سا. داكور. Numéro 6, ça va. Numéro 7, le chat est sous table. table. table دي مذكر ولا مؤنث؟ واضح جدا ان هي مؤنثة، يبقى سي تابل. ترابيزة.
سون فيرب اتر، انا قلت من شويه لو لقينا فيرب اتر سواء كان مفرد او جمع يبقى سو ابوستروف اهو. يبقى الاجابه ايه؟ ها؟ يبقى سي سافا. اللي بعدها نيميرو 8 سون سافا. نيميرو 9 بواسون. بص على بواسون دي وبواسون دي كلمه مشروب باردون سي با بيان سا مشروب ويا جماعه ومؤنث اهو مؤنث. طب المؤنث هياخد ايه؟ ست. داكور. طب اللي بعدها بواسون ومذكر. ها بواسون سافا دي اللي هو السمك. ايوه صح سمك مذكر تبقى الاجابه هنا ده مذكر. المذكر هياخد سو. خلي بالكم عشان كتير بيتلخبط فيهم. وصلنا يا شباب للنقطه رقم 11 نيميرو 11 اربر بالعربي شجره مؤنثه لكن بالفرنساوي مذكر. يبقى لو انا عاوز اختار اجابه اربر هقول الاجابه اربر ولا واحده من دول. خلي بالك رقم 11 المفروض اربر اجابتها ايه يا اولاد؟ ها؟ يبقى الاجابه ست لانها مذكر ولا واحده موجوده. يبقى الاجابه بتاعت اربر الثلاثه دول ما ينفعوش. وصلنا الكلاس. هو الكلاس يعني فصل مؤنث صح؟ يبقى سيت كلاس افيك دوبل تي. داكور سي سيت كلاس. اما دي ما كانتش ولا واحده فيهم. كلي احنا خدنا الحصه اللي فاتت خدنا كلمه كلي معناها مفتاح وهو مؤنث بالفرنساوي. اما بورت كلي مدينه المفاتيح مذكر. يبقى ده مؤنث يبقى الاجابه كوا؟ يبقى الاجابه سيت افيك دوبل تي افيك دوبل تي. داكور. برينتون ربيع. برينتون الاربع فصول مذكر واوله ساكن يبقى سو سافا. داكور. الايتي صيف انا لسه قايل ان الفصول مذكر يبقى بس ده مذكر اوله حرف فويال يبقى سي تي تي سي تي تي سي تي تي. داكور. كور كور حضرتك اهو ممكن تكون لو ممكن تكون ليه يعني ممكن مفرد وممكن ايه جمع. طب انا اعرف يا مسيو علاء هي مفرد ولا جمع منين؟ يا حبيبي بص على الفيرب. بص على الفيرب اللي موجود وبص على الادجكتيف على الصفه. اذا كور هنا مذكر ومفرد يبقى الاجابه ايه؟ سكور سافا. داكور. ده كان بالنسبه لصفات الاشاره والموضوع ان شاء الله بالممارسه. اوعى تنسى بختار سي ابوستروف لو وراها ايه واختار سو لو وراها سون في فيرب اتر. اوكي سافا. ده كان بالنسبه لي يا شباب كان بالنسبه لصفات الاشاره. وصلنا دلوقتي لنيجاسيون. انا هتكلم عن النفي بمنطق بسيط خالص لكن مش هخش على حالاته نو جامي ونو ريان ونو بيرسون. لا هتكلم عن النفي البسيط خالص. عشان ننفي جمله بنستخدم نو با. طب لو ان في فويال تبقى ان ابوستروف با يبقى اللي هتحط هنا ايه يا اولاد؟ اللي هيتحط هنا يا حبايبي الفعل. داكور سافا. طيب مثال il regarde au tableau بيبص على السبوره. il ne regarde pas au tableau. داكور. ادوات النكره تتحول الى دو في النفي مع جميع الافعال عدا فيرب اتر. فاكرين اتر كان بياخد ايه؟ بياخد ان وان وجمعهم ايه؟ دي. وافعال المشاعر زي مي فاكرين دول بياخدوا ايه؟ نو ولا الا ابوستروف الى اخره. ماريون ا دي ليفر. ان في الجمله ماريون نا با دو. كمان في عندنا حاجه اسمه نفي مؤكد اللي هي كلمه با دي تو. اوعوا تنسوا يا اولاد الدي والتو. سافا. با دي تو جو نيم با دي تو ما بحبش على الاطلاق لونجلي. طيب لو ان في الجمله فيها فعلين ان في الاولاني ولا الثاني؟ ايوه سامع رغد بتقول يا مسيو نين في الاولاني. صح نين في الاولاني. اللي بيتنفى هو الفعل المتصرف. ايه يلا اقولهم لكم تاني بسرعه كده. ده كان النيجاسيون. تعالوا يا جماعه ناخد ملخص لا نيجاسيون النفي. لا نيجاسيون النفي هنتكلم النهارده ان شاء الله. عاوزين ننفي جمله نو با. طب لو في حرف متحرك تبقى ان ابوستروف با كويس خالص. طب لو عندنا اداه نكره ان وان ودي اللي يحصل بنشيلهم نحط مكانهم ايه؟ لا اما دو ايه؟ ابوستروف حتى لو كان وراهم جامع. جميل. ما عدا ايه؟ قولوا يا شباب صح ما عدا فيرب اتر. اتر بيجي معاه ايه؟ ان وان ودي الجماعه بتاعتهم. طيب وايه كمان؟ افعال قلنا عليها افعال الايه؟ افعال المشاعر. ايه هي افعال المشاعر؟ اللي هي ايمي
والبريفيري. جميل الى اخره. دول بيجوا معاهم ايه؟ قلنا لو ولا الابوستروف وليه. ده اول نقطه. تمام؟ دي كانت رقم واحد. رقم اتنين حضرتك احنا عندنا كمان حاجه اسمها نو با دي تو. نو با دي تو. ايه نو با دي تو دي؟ نفي مؤكد على الاطلاق. اوعى تنسى على الاطلاق. سواء الدو ده ايه وتو. فلما تقول مثلا جو نيم با، ما بحبش. جو نيم با دو تو لي فروي. اختار. يقول يا مسيو هل اختار تو ولا توت ولا توت افيك او اس بلوريال فيمينان ولا تو؟ نختار ايه يا اولاد؟ شويه يقول يا مسيو هي فروي جمع مذكر ولا جمع مؤنث، وحصل الاختيار بين توت وتو. ده مش صحيح. اوعى تنسى ان ده تعبير على بعضه. ايه التعبير ده يا اولاد؟ نو با دي تو. يبقى الاجابه ايه؟ اهي. ده كان ملخص بسيط للنفي. على ما نبدا ان شاء الله نوصل للنفي بتاع نو جامي وما شابه. الجزئيه اللي بعد كده صفات الملكيه. صفات الملكيه يا شباب ليزادجكتيف بوسيسيف. صفات الملكيه كلنا عارفين الجدول. الجو بيجي مع مون مامي وتي طون تاتي. الإيل والآل سون ساسي. النو طبعا مع الإيل والآل ممكن مع الإيل والآل يجي لنا أي اسم مفرد سواء كان ولد أو إيه أو بنت. ولد أو بنت. طب والنو نوتر نو والفو فوتر فو. داكور؟ بس هنا في تعديل بسيط. هنا نوتر نو هنا التعديل ده تبقى ايه؟ تبقى نو ودي تبقى فو. دي كان بالنسبه لصفات الملكيه. والايلا فيك اس والالا فيك اس ممكن يجي جنبهم ايه؟ اي جمع سواء كان جمع مذكر او مؤنث. تعالوا نعرف قصه اختيار صفات الملكيه. ازاي تجيب صفه ملكيه صح؟ اول حاجه حدد المالك اللي في الجمله. مين المالك ده؟ اللي هو الفاعل اللي انت بتبدا بيه الجمله. طب رقم 2 هنشوف الكلمه اللي ورا النقط مذكر ولا مؤنث. طيب ليه يا مسيو علاء؟ لان كل فاعل ليه 3 صفات. الجو لها كام صفه؟ مون وماومي تابوتي طونتاتي وهكذا. فلو لقيت في اول الجمله جو يبقى اختياراتك ايه؟ لامون لاما لامي. طب اختار دي ولا دي ولا دي؟ اختيار الثلاثه يتوقف على الكلمه اللي جايه ورا النقط. هل هي مذكر ولا مؤنث ولا جمع؟ طيب ناخد امثله. نروح نشوف امثله. ايه الامثله اللي عندنا؟ الاول يبقى عندنا حضرتك اهو. هنقول للشباب يلا يا جماعه نشوف. يبقى اول حاجه السؤال اهو. كيف نختار؟ ازاي نختار؟ باردون. كيف نختار صفة الملكية؟ ازاي نجيب صفة ملكية؟ في عندنا اول حاجة تحديد الفاعل. الفاعل هو مين؟ اللي هو الضمير اللي هو موجود فين يا اولاد؟ اللي موجود فين؟ في اول الجملة. جميل. طب ده رقم 2. نوع المملوك. ايه هو المملوك ده؟ اللي هي الكلمة الموجودة فين؟ موجودة بعد النقاط. شوف الكلمة اللي ورا النقط هل هي مذكر ولا ايه؟ مؤنث ولا جمع؟ نشوف مثال. لو قلت جي انا معايا نقط ليفر. انا بدأت الجملة مين؟ بجو صح؟ طب جو يجي معاه مون وماومي. طب اختار مون ولا ماومي؟ دي كلمة ايه؟ جمع. يبقى الإجابة مي. تمام. جملة تانية لو قلت علي نقط جم. يعني ايه جم؟ الاستيكة. علي ايجال ايه؟ علي كأنه بيساوي إيل. طب إيل تاخد صون وصا وسي. طب اختار صون ولا صا ولا سي؟ هلاقي الكلمة مؤنثة يبقى الإجابة صا. طب لو قلنا نحن allons نذهب إلى نقط ليسي مدرستنا. بدأت الجملة بالنو. طب النو تاخد ايه؟ نطر ونو. طب اختار نطر ولا نو؟ نطر ولا نو؟ نطر ولا نو؟ انا هذكر الكلمة عشان حضرتك تبقى عارف ان اختيارك محصور ما بين نطر وما بين نو. اشوف كلمة ليسي
مفرد ومش فارقه معايا مذكر ولا مؤنث، يبقى الاجابه نوتر. اوكي سبعة. طب لو قلنا فو انتم، فو فيت تعملوا، بوان دوفوار واجبات، الفو يبقى لا فوتر لا فو، اختار فوتر ولا فو، دي كلمه جمع يبقى الاجابه فو. الثالثه او الاخيره ليزيليف التلاميذ، ها ليزيليف اون معاهم بوان كايي، وهقف مش هكتب اس. لو قلت ليزيليف هي قال ايه؟ إيلا افيك اس. طب إيلا افيك اس تاخد لور ولور فيها اس، طب اخد دي ولا دي؟ كايي دي مفرد يبقى لور مفرد. طب لو حطيت هنا اس يبقى هنا اتحط ايه؟ اس. اوكي؟ دي كانت صفات الملكيه، لكن في ملحوظه مهمه جدا، يلا نكمل عليها. ايه الملحوظه اللي بعد كده؟ نشوف ملحوظه ثانيه. اوكي ملحوظه كمان عشان حضراتكم تكون الامور واضحه اكتر. في عندنا ملحوظه قال لك لو جيت تكتب ما او تا او صا وكان وراهم مفرد حتى لو هو ايه؟ مؤنث بس اوله متحرك، فما ينفعوش دول خالص. امال ينفع مكانهم ايه؟ هنستبدل كل واحده بالمذكر بتاعها، تبقى مو، طب ودي طون، طب ودي دي طون اهي، ودي سون. داكور؟ طب يلا بينا. لو قلت مثلا جيم انا احب، بوان ايكول، جو اللي هي جي ابوستروف دي اصلها جو، طيب يبقى دي جو يبقى مون وما ومي. طب وايكول فيمينا مؤنثه تبقى الاجابه ما. لا كده غلط، امال احولها لايه؟ احولها لمو. سافا. طب لو قلت علي ايم بوان امي، امي هنخليها علياء. سافا. علياء ايم بوان امي، علياء بتحب صديقتها. علياء بتساوي ايه يا اولاد؟ بتساوي ان، يبقى لا سون لا سا لا سي، الاقي ان دي كلمه مؤنثه تبقى الاجابه صا. ينفع كده؟ لا مش هينفع، ابدل دي بايه؟ بسون. سافا. هل دي زي دي؟ لو قلت علي سافا ايم يحب نوفال ايكول، هل اقول احول الصا؟ المفروض دي صا، هل احولها الى صون عشان في فويال؟ لا، تظل صا زي ما هي عشان في هنا فاصل، اللي هو مين الفاصل ده؟ اللي هي الصفه. اوكي؟ فتبقى صا زي ما هي صا. لكن انت تحول الى صون والى مو والى طون لو كلمه جاي وراها مباشره. دي كانت صفات الملكيه. تمام؟ حضرتك كانت صفات الملكيه. تعال نشوف عليها مثال. شويه جمل كده نحلها. اول جمله بابا. اوكي بابا، طبعا لما الاقي بابا وماما ومسيو في عندي 7 كلمات، لو لقيتهم اعتبرهم فو. ايه ال7 دول؟ اوعى تنساهم. بابا 7 بيساوي فو، يعني بابا وكمان ماما وكمان مسيو، سافا اختصارها، ومدام ومدموزيل دوزيل، وكلمة سيلفوبلي اللي اختصارها سي في بي. سافا. واي كلمة ايه؟ جمع. نقولهم تاني: بابا، مامان، مسيو، مدام، مدموزيل، سيلفوبلي، او كلمة جمع. ال7 دول لو لقيتهم اشتغل على الفو على طول. هنا بابا يبقى دي فو، اختيارات فو يبقى لا فوتر ولا فو. طب وكلمة ساك، ساك مفرد ولا جمع؟ مفرد، يبقى الإجابة ايه؟ فوتر ساك. داكور. نمرو 2 سامي، أنا بخاطب سامي. سافا. سامي ده بخاطبه واحد ولا مجموعة؟ مفرد، يبقى خلاص طنطتي. طيب وماتير بين يا فيمينا يبقى الإجابة طا. 3 كومون فاتي، كلا الكلمتين فيمينا مؤنثين لكن أولهم متحرك. أيوه محمد بيقول أيوه مسيو، هي المفروض الإجابة تبقى تا، لكن هبدل تا بإيه؟ بطون، يبقى الإجابة طون. سافا. Je vais voyager avec parents. بدأت بالجو يبقى مو ما ومي. طب أنهي واحدة فيهم؟ أختار المي عشان اللي وراها جامع. طيب عني موا نو، نو يبقى لا نوتر ولا نو، وأنا ما عنديش إلا نوتر أو نو. طب أختار نوتر مفرد تبقى الإجابة نوتر. سافا. سامي توا، سامي وأنت. إكريفي
الفعل اخر او زد يعني بيخاطب ايه يا اولاد؟ بيخاطب فو، وبعدين سامو انت، ده مفرد ولا جامع؟ اتنين. لو بخاطب واحد تبقى تي، لو بخاطب مجموعه يبقى فو، يبقى اكريفي. طب ودوفوار مفرد ولا جامع؟ مفرد ولا جامع؟ جامع يا مسيو، تبقى الاجابه فو. نو فيزون احنا بنعمل، بدات بالنو يبقى لا نوتر ولا نو؟ طب اختار نوتر ولا نو؟ السبور جامع يبقى نو. اللي بعدها هدى دي هلا، هدى بتقول لهلا ني البسي الكوليه بتاعك مذكر يبقى طون. بريت موا وبريتي موا، بص على جملتين تحت بعض، بريت موا وبريتي موا. بريت اخرها او يبقى بيكلم واحد، طب وبريتي اخرها او زد، هنا في او يبقى بيخاطب واحد، هنا في او زد يبقى بيخاطب اكتر من واحد. هنا مفرد يعني طون وطا، اقوم كاتب جنبها بتساوي تي، وهنا اللي تحتها بتساوي فو، يبقى هنا كانها تي وهنا كانها فو. تي تاخد طنطا تي. طب كلمة راكيت، راكيت مؤنث ولا مذكر؟ مؤنث، تبقى الإجابة تا راكيت. اللي بعدها راكيت، بس المرة دي اختار فوتر، وانتوا عارفين ان مع الجمع مش بيفرق معانا مذكر او مؤنث. سي بال فيمينا ولا ماسكولين؟ طبعا فيمينا، الإجابة سي ما بال ما. je vais sortir avec je يبقى مون مامي. طب هنا فيمينا ما انا سامع محمد بيقول لي ما يا مسيو. لا رغم تقول لا مش هنختار ما، ليه مش هنختار ما؟ عشان بعدها فويال، يبقى دي كده غلط. امال الصح ايه؟ مون، عشان بنقلب ما الى مون والتا الى طون والصا الى صون لو وراه متحرك. اوكي. الجمله اللي بعدها je te présente ça va je te présente ma nouvelle amie، بقدم لك ما نوفال امي، نوفال فيمينان مؤنثه، انا بقدم لك ما نوفال امي. اوكي سافا. طيب كده بالفضل صفات الملكيه تمت ولله الحمد. تعالوا نكمل جزء كمان لسه اهوت، وصلنا لنمرو 14. ميزيليف سافا. ميزيليف دي مفرد ولا جمع؟ لما قلت تلامذتي انا بخاطب واحد ولا مجموعه؟ واحد ولا مجموعه؟ اكيد مجموعه، يبقى فو. واللي بيفهم هيلاقي ان الفعل متصرف مع الفو. طيب يبقى ديت لا فوتخ لا فو، وانا ما عنديش الا فو، يبقى الاجابه اهي فو. اللي بعدها سافا. ميزيليف تلامذتي فون بيعملوا. تلامذتي دي غير اللي فوقها، لاحظ الفرق. الاولانيه ميزيليف جاي بعدها علامه تعجب، يعني كأنه منادى بينادى عليهم، يبقى بيساوي فو، يبقى دول بيساوي فو، اما دي بتساوي إل افيك اس. طب إل افيك اس تاخد ايه؟ هتاخد لور ولور افيك اس. دي جمع ولا مفرد؟ جامع، يبقى الاجابه لور افيك اس. رانيا جو فو سافوار، ركز في 16 و 17. رانيا انا عايز اعرف عنوانك، يبقى الاجابه تون ادريس. على فكره هي المفروض تا، بس عشان في فويال متحرك يعني. رانيا tu veux savoir، انت عايزه تعرفي mon adresse d'accord. ام يعني ايه؟ لو انت فاكر في شويه قلت ان الام اختصار كلمه مسيو، ومسيو يعني فو، يبقى فو، يبقى جو فو سافوار فوتر نوم، عاوز اعرف اسم حضرتك. دايما مع الفو والنو والإيلا فيكاس ما تهتمش ان الكلمه اللي ورا النقط مذكر ولا مؤنث، اتنين زي بعض. دوني الفعل اخره دوني او زد. دوني موا يعني بيكلم جامع، يعني بيكلم الفو. طب يبقى لا فوتر لا فو، اختار فوتر ولا فو؟ هي كي جامع، يبقى الاجابه فو. اللي بعدها دوني برضه فوتر او فو، بس المره دي بروفيسور مفرد، يبقى الاجابه فوتر. داكور. ده كانت صفات الملكيه. سافا جميل. يلا بينا نشوف الجزئيه الاخيره في شغلنا النهارده ان شاء الله، وهي الضمير اون. وهنقول في الاون كلام مهم جدا جدا جدا، يا ريت ما تروحش بعيد. لو في لك حاجه اشربها مش مشكله خالص، بس وانت قاعد معايا ركز بالله عليك. الضمير اون. الضمير اون يا جماعه هو اصلا اسمه ضمير نكره، يعني معناه الناس، نحن، ضمير غير محدد، ما انتش عارف معناه ايه. جميل. يبقى ضمير نكره لكن بنقربه بمعنى نحن، ده تقريب، لكن الصح ان هو ضمير نكره غير محدد. الضمير اون اهم ما فيها ان هي بتساوي ايل في التصريف، فكل ما تمر عليك اون تقوم كاتب جنبها ايجال ايل، يعني بتساوي ايل. اون
يبقى regarde. يبقى اون ما اشوف او اعمل ايه يا جماعه؟ اقوم كاتب اون كانها il، يبقى الفعل خد او. سافا؟ جميل. في عندي ملحوظه مهمه جدا جدا جدا، ان الضمير اون رغم ان الفعل جنبه مفرد بيتصرف مع الايل والان، الا ان الصفات تكون دائما جمع. يبقى اون الفعل بعدها ايه؟ مفرد، لكن الصفه ايه؟ جمع. الصفه جمع. طب يا مسيو جمع مذكر ولا مؤنث؟ قال لك على حسب الاسم الموجود في الجمله. يعني ايه اسم موجود في الجمله؟ احمد اموا، يبقى ده جمع ايه؟ ها؟ جمع مذكر، يبقى خد افيك اس. طب هنا رغد اموا دي جمع ايه؟ جمع مؤنث، يبقى خد فيمينا جمع مؤنث. سبعة؟ يبقى مبدئيا اول ما نشوف او يبقى اللي بعدها فعل مع ايل وان، لكن الصفه جمع. جمع مذكر ولا مؤنث؟ لو جاب اسم ولد يبقى جمع مذكر، جاب اسم بنت يبقى جمع مؤنث. كويس. طب يا مسيو افرض ما جابش خالص وقام بادئ بأون. لو بدأ بأون الافضل هي جمع المذكر، يبقى اونيتو كونتون، كلنا سعداء. طيب ما عنديش جمع مذكر وموجود في الاختيارات جمع مؤنث بس، تنفع اونيتو كونتونت، كلنا سعداء، ولكن هنا بتتكلم بنت باسم مجموعه النساء. يبقى حضرتك نقول دي تاني، تعال اشرحها لك يا حبيبي. يلا. اون بيساوي ايل، يبقى تصريف مع ايل، لكن الصفه اللي هتتحط هنا صفه ايه؟ جمع. جمع ازاي؟ على حسب الاسم الموجود. يعني ممكن تكون جمع ايه؟ جمع مذكر او جمع ايه؟ مؤنث. ناخد امثله. لو قلت علي et moi، علي et moi on est quoi؟ on est allé، ذهبنا. هنا حطيت اس. ليه حطيت اس؟ عشان ده مين؟ علي. وقلنا لما نشوف علي يبقى ده جمع ايه؟ مذكر. جمله ثانيه ايا et moi on est allé. allé دي جمع ايه؟ دي جمع مذكر اهو، ودي جمع ايه؟ جمع مؤنث. ليه جمع مؤنث المره دي؟ عشان مين؟ عشان آية، يبقى ده جمع مؤنث. طب لو بدأت الجملة اوني، والله ينفع نقول اوني الي وهو ده رقم واحد، لو مش موجودة تبقى اوني الي. يبقى اما اجيب اون كده على طول يبقى حضرتك ينفع جمع مذكر وجمع مؤنث، لكن رقم واحد هو جمع مذكر. اوكي؟ هو المبني عليه. لكن ما عندكش في اختيارات اللي جمع مؤنث اختارها. ده كان بالنسبه للضمير اون. اوكي؟ اتمنى تكون الامور بفضل الله سبحانه وتعالى واضحه معانا. كده احنا شفنا النهارده، رجعنا النهارده بفضل الله سبحانه وتعالى، رجعنا جزء مهم وهو ايه يا جماعه؟ رجعنا صفات الملكيه ورجعنا صفات الاشاره، واتكلمنا في الاول عن لي بارتي دو كور هيومان او دو كور هيومان. سافا؟ وان شاء الله ان شاء الله تبقى الامور. هنزل لكم ان شاء الله تحت الفيديو، هنزل لكم فيه لينك للتمارين اللي هتتحل باذن الله رب العالمين عشان نشوف الدنيا، وهبعت لكم بعدها كمان للاجابه بتاعتها. واللي عاوز حاجه يبعت لي على الرقم اللي هنسيبه لكم، يتواصل معايا وانا هرد عليه ان شاء الله. بالتوفيق واشوفكم على خير. الموضوع سهل وما زلنا شغالين لسه في ملحوظات وتكات خاصه بسنه اولى. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله.